يابا يابا، شنو هالمباراة هاي؟ شنو هالقتال هذا؟ شوط اول بافاري وشوط ثاني مدريدي. يعني هو نسبيا الباير كان افضل، بس ريال مدريد ضيع فرص. اخ يا نوير، انا اقدم اعتذاري على كل لحظة فكرت اقارن اي حارس مرمى بنوير. يا الله يا نوير، اعجازي، 40 سنة عمره، الله ياخذه. الريال لعبها صح، لعب على طريقه انشيلوتي اليوم اربلوه. والله وكاني ارى انشيلوتي اللي يدرب ريال مدريد. انشيلوتي بعزه، مو منخرف، لا، بعز مستواه، بس والله الحظ ما قعد. البايرن مرعب، البايرن مرعب. البايرن ايش قد ما قدم مباراة كبيرة وايش قد ما كان مرعب، اليوم نوير مرعب اكثر. يا الله، مباراة كبيرة، 2-1، كان المفروض تنتهي 2-2 حتى نقول 50-50 بالاياب، بس حاليا 60% الباير التأهل، 40% للريال. الريال لا يموت.